تبارك الله عليكم، تحية لكم كاملين. اليوم الخوت غندير لكم واحد الفيديو، يعني راه كل تجربه تديرها وتتخدم عليها وتتلقاها غادا مزيان، حاول ما تنساهاش وحاول ما تخطاهاش، حاول تمشي مزيان، وحاول الفكرة اللي خدمتي عليها حاول ديما انك فهمتيني تخدم عليها هي النيت. مثلا واحد ال traitement ولا واحد الكالسيوم ولا واحد الفيتامين ولا شي لعيبة كنتي تعطيها للحمام وكنتي غادي مزيان في الانتاج ديالك، فهمتي؟ حاول ما تحيدش داك الشيء، فهمتيني؟ ديك المعلومات اللي تتكون في دماغك حاول ما تحيدهاش، حاول تمشي على داك ال traitement اللي كنتي غادي به وكنتي غادي مزيان، يعني واخا يوقع لك الخلل حاول تصلح، فهمتي؟ حتى الحمام الخوت فاش تبقاو خدم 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 راه الحمام تيعيا وتيتستريسا وتيتبدل عليك وتيبان لك بحال اللي عمرو ما خدم. يعني ما تنساش الخير ديالهم، الحميمات تا هما راه تيضربوا واحد التماره وتيعطيوك فريخات ويعني بزاف د المسائل. المهم مؤخرا راه دابا الدماغ الخوت حنا شنو تنحاولوا نديرو؟ تنحاولوا نجيبوا معلومات ونعطيوهم للاصدقاء، فهمتي؟ يعني واحد تيكمل واحد، كما تنقول لكم راه ما كاينش اللي يقول لك انا معلم ولا انا بروفيسور، راه كلشي بحال بحال وكلشي عاد تيتعلم. راه بقى تتعلم حتى تعيا، غيجي واحد النهار غيدخل عندك شي مرض غيخربقك كامل، ولا تدخل عندك شي عين اللهم بارك. حاول بنادم ديما يقول اللهم بارك وزد في ذلك ونجينا من ديما نقولوا تبارك الله، فهمتي؟ يعني اخوتي الانسان راه ما تيدير واحد السجنه وتيدير واحد الولاعه زويونه، راه حتى تيعيا وتياكل الضاق وتيتسخسخ وتيوقع له بزاف د المشاكل وتيخسر فلوس وتيضيع وتماره وتخموم، خصني ندير هادي خصني ندير هادي خصني ندخل هادي خصني نصوب هادي باش نتولع مزيان، حتى الا بغيت نبيع يكون داكشي نقي وداكشي صلاح، فهمتي؟ يعني ماشي بنادم يبقى على خوه السطباط يخبع المعلومات. انا قسما بالله اخوتي الا خدمت تنخدم بواحد traitement واعرة، و traitement راه كما كنت تنقول لكم واحد الخطرة خارجه من تحت الارض، هاهي وعندي في الدار بالكثرة الرملة هذه، الرملة اللي تيديروا تيبنيو بها، يعني خارجه من تحت الارض. سمحوا لي نشعل لكم الضوء تشوفوا مزيان. ها هي الخوت، شنو هذه راه حرشه خارجه من تحت الارض الخوت. يعني انا هذه كنت ديما الخوت تنخدم بها، ديما كاين عند الحمام، اللهم لك الحمد ما كنتش تلقى مشاكل كاع، غير حاول نسيتها ولا تنعطي الكريت صافي، فهمتي؟ بحال اللي كانوا مولفين واحد اللعيبة وحيدتيها لهم، فهمتيني؟ بحال اللي بقى عندهم نقص وتتعجبهم هاد الرملة دويسلام، قسما بالله اللي تيموتوا. دابا ملي حطيتها لهم وهما تيضربوا فيها، راهم قبيلة وهي عندهم، مع هي الرملة دويسلام تتغربل وتيمشيو سبحان الله دوك الحصيصات الكبار تيخليو غير ديك الرملة، فهمتي؟ صغيرة تيبقى خصها غير السيمه. وأنا هذا خوتي هي هذا اللي بغيت نقول لكم، يعني انا هذا غير مثال. تقدر انت كنت تعطي واحد الماكلة، فهمتيني؟ انت اخويا ولا الاخر تيعطي واحد الماكلة، جا واحد النهار حيد ديك الماكلة وعطى ماكله اخرى، ولا حيد ديك ال traitement وعطى traitement اخرى، هنا تيوقع لك الخلل، تيبقى يبان لك بحال انت ال traitement ما خدملكش وتيبان لك داك الحمام فريا، ولا الحمام مزيان غير حمام مسكين، ولات المناعة ديالهم فهمتيني غادا مريكله مع داك الشيء اللي كنتي تعطيه فاش تتبدلو، فهمتي؟ راه غير ابسط حاجة تبدلها الحمام، غير الا كان تيدوش وما بقيتش تعطيه يدوش تيتدخل. غير نتوا مع الذكر موالفين بعضياتهم، حيدتي له نتوا وعطيتيه نتوا تيتدخل. ما خاطر الا كنتي الذكر تعطيه نتوا تيضرب معها جوج تفريخات وتحيدها له وتعطيه اخرى تيضرب تيولف. ولكن الا كان العام كامل والذكر ملاقي مع النتوا، une fois تحيد له نتوا اخرى غيبقى عليك بالخاوي. وهادشي بالتجربة الخوت. حمام صلاح اللهم بارك، بدلناه بغينا نوليو نعاكسو، لقينا مشاكل وشهر والزايد وحنا تنخدمو ما طحنا حتى في شي فرخ واحد. تقول فرخ يلاه فرخ واحد من واحد الذكر هو الام ديالو، فهمتي؟ تما باقي كلشي ما كاين غير لوح في البيض، قسما بالله الا ما كاين غير لوح. شنو بقيت تنقول؟ بقيت تنقول خليها هكا، حتى انا غنمشي معاها هكا، حميمات صحاح مزيانين تيبيضوا والبيض عامر وما تيصدقش، خليهم يمشيو هكا حتى يتوالفوا من بعضياتهم ونوصلوا داكشي اللي باغيين ونشدوا داكشي اللي باغيين، وديك الساعة يدير الله الخير. المهم هادو النصائح الخوت بالتجريب. انا راه منين بديت في هاد الولاعه وانا تنجرب اي حاجة تدوز تنجربها، ما تنخليش الفرصة كاع تضيع مني، تنجرب وتناخذ عبره من الحميمات. ودابا الحمد لله راه نقصنا بزاف ديال الحمام باش نخليو السجينه خفيفة، عطينا للناس يتولعوا يا الزواون، والله لو خرجناهم وعطينا للناس يتولعوا. اللهم لك الحمد كما تتشوفوا الوليعه هي هذه ديالنا، اللهم بارك. حنا راه باقا مقصرين، وانا نولعوكم شي شوية بشي فريخ خارج. اول حاجة الخوت كما تنقول لكم، هاد السجنه باقي ما صبغتها مسكينه. اول حاجة تنقول لكم هي النقا، النقا ضروري يكون النقا الخوت، فهمتوني؟ ضروري النقا يكون، لما كانش النقا في السجنه راه كيف والو. اللهم بارك. ها انتم كما تتشوفوا بارك الخوت، هادو راه خوت ثلاثة خوت. ها انتم الخوت، كاين واحد الكابينو عاوتاني خوهم، كاين الروسادو خوهم. اللهم بارك. هادو كاملين خوت تبارك الله، نفس الدمومه الخوت. ذكروا نتوما هادو خوت ولاد العش، هادو طاجين واحد. يعني دابا هذا العام الجاي ان شاء الله هاد الكحل نقدر نخدم معاه بها هادي الا خرجت نتيوه، ولا خرج هذا ذكير مع بختار تيبان لي تيبركام، الا خرج ذكير غنخدم معاه بيه مع هذيك راهي ونشوف شنو بغا يعطي. همهم هي هادي هي الام ديالهم. اللهم بارك. اجيو تولعوا الخوت في هاد الشنيبه، ها تولعوا مع راسكم. اللهم بارك وصافي، ليها ليها قول اللهم بارك وزد في ذلك. غنحطوا له هاد النشيوه، غنحطوا له هاد النشيوه هادي. اللهم بارك. انا الخوت تولع لي مع راسك اخي مولاي. ها انت الانتاج ديال يوسف مكناس BMO. هادي راه بنت اختو، بنت اختو مع واحد البلانكو. يعني العام الجاي ان شاء الله نعطيها له، نعطيها له يعطينا شي حاجة اخرى. فهمتي؟ وبيت شونا صحيح ولا مازال ما كملاتش الريش. تولع مع راسك، العام الجاي غنخربها ان شاء الله. ها الشنابره الخوت اللي وجدنا هاد العام، ها ما كاين تيحيحو، راه ما كاين التسماك، ما تيرصاوش من السما، ما تيرصاو. هذيك الفرخه اللي طارت لهيه يلا خرجت، يلا باقا فس، باقا في فيسا وتطلع لي للفوق، تنحل الباب تطلع لي تنقول خليها، ومازال في السجنه عاوتاني pièce ديال production. تبارك الله والدين ديالهم وعمامهم. اش نقول لكم السلالة الخوت، هانتوما كما شفتوا راه هادوك كاملين خوت، كلشي غير خوت، ولاد الخالة وولاد العم. والعام الجاي ان شاء الله عاوتاني غنخربقهم. اللهم بارك وزيد. هانتوما حنا متكين وتنتولعوا بجوج.